هذه اليوم حبيت نشارك معاكم غسالة الماعن هذه اللي شريتها جديدة. علاش شريت غسالة الماعن؟ خاطر باش نبدل الكوجينة، والكوجينة باش نبدلها بمراحل باش نعيشكم معايا المراحل هذوما كلها بالتفاصيل بجزئياتها برشا استيوس. اما علاش بديت باللافاستوفيليا ولا غسالة الماعن؟ خاطر من خلالها هي هذه باش نبني البلان كلها الكوجينة متاعي، باش نبدلها كلها انا ان شاء الله. كان باش نبدلها كلها من معناها من مش ماركت ليكيا، من ليكيا. علاش؟ خاطر من ليكيا باش تكتشفوا معايا ان شاء الله انك تنجم تركب كوجينه وحدك بالبلان دو ترافاي، باللي بلاكار اللي واسعين برشا، بلافابو، بحاجات مزخمين وكل شيء. يمكن تطلع لك ارخص من الكوجينات اللي نشريوهم مثلا كيما هوني عندنا في ايطاليا من ماركاتونون ولا جران كازا ولا حاجه. تنجم انت تركب كوجينه وحدك. معناها احنا بدينا باللافاستوفيلي هذيا اولا خاطر باش تعاوني توا حتى اللي تكمل المرحله كلها المغامره نتاع تبديل الكوجينه. وكي تحط انت الكتروميناجير نتاعك الكل من هنا باش تبني عليهم البلان دو ترافاي نتاعك، تقيس وكل شيء وتركب عليهم لافابو وكل شيء. هذوما كل ان شاء الله باش تراهم على قناتي قريبا وبالتفصيل وشويه بشويه. اما اليوم احنا باش نتعرفوا على ماكينه الصابون هذه اللي شريتها قريب 400 اورو، وفيها بونوس فيزا نتاع 80 اورو. معناها هذه تطلع لك اظن 330 هكاك اورو، ولا 80 اورو هي باش تعمل بهم انتي سبيزا معناها باش تصرفهم. دونك هذه كلاس ا سي تري امبورطون باش تشريوها كلاس ا معناها دو بليس لهنا فيه. وتشوفوا لهنا معناها تستحفظ على الالكترونيك، معناها تستحفظ على الطاقه الكهربائيه سامحوني. وكيفاش لهنا هذوما كلهم تمشي حتى بالويفي اكسيتيرا. باش نبداو كيفاش هي جات وناخذكم هكا. دونك انا حبيتها في الكغي برغم ان الكوجينه كي نخليني ربي حيه باش نعملها في البلون يمكن، برو انا في البلون في الالكتروميناجير في ساعه مسخ ويبين مشهب كما نقولوا. حبيت اللون هذايا خاطر انا عندي الفريجيدير زاده في اللون هذايا. اللي ما تفرجش في حلقه الفريجيدير كيفاش شريت الفريجيدير نخليكم الحلقه، وكيفاش وريتكم كيفاش ننظم الفريجيدير نخليكم الرابط. دونك نبداو باللافاستوفيليا هذايا غسالة الماعن اللي تجي عندها كوب الغطاء هذا اللي احنا توا حاطينها لهنا باش نحطوها نبلاصوها في بلاصه تحت البلان دو ترافاي ونخليوها حتى ينوب ربي ونبدلوا البلان دو ترافاي الكل. دونك هي تبدا نوريكم دونك فيها قداش هذه التاش نتاع اللي تمشي هذه قداش من درجه. دونك 70 65 هذه يكون معناها اخف وحده. دونك نص غسله كامله، غسل ماء سخون، كلهم هذوما كل قداش الوقت كلهم. دونك هذايا هنا باش تبين لك انت تحلها فين وصلت هي. سامحوني موريتكمش فين وصلت هي لهنا للتاش هذا. تو بعد كي نغسلها نوريكم شويه. دونك تتحل هي هكا وتجي هكايا اوكي. دونك لهنا فين نحطو الكابسول هذه. دونك لهنا اليوم باش نوريكم من نهار اخر نوريكم كيفاش تخدم بالضبط. دونك لهنا نحطو كابسول ولهنا نحطو البغيون هذاك اللي يعمل بغيونس. دونك احنا كي نشوفوها بالماء اللي انت اول ما تشريها تخليها ساعه كامله، تحط لهنا الملح في القمع هذيك تحطو معبي بالملح، ملح خاص باللافاتريش، تخليها ساعه كامله تخدم. دونك احنا عملناه البارح اليوم انا نصور لكم في الفيديو. دونك هذه فيها هذا يتجبد هكا. هذا فين تحط لك صارن الكبار، بسطانسه كبير هذا شستينو هذا كبير برشا ويهز برشا مغارف وكل شيء. دونك هذاك فيه هذاك قلت لكم عليه تحط فيه الملح. هذاك فين مثلا كان فما شويه وسخ ولا حاجه القمع غاديك يحلك. دونك هذيك دائره دور. دونك هذا من الاسفل نتاعها الفوقانيه هذه الاولى، هذه فين نحطو الوسخنه
هنا فين تحط الكيسين باغ اكزومبل. دونك البارتي الثانية قلنا نجي من هكا فين لصحنا هنا سي معناها هذوما تنجم تعملهم هكا باش يكونوا سختو لصحنا كبار. دونك انا ارتئيتها معناها حبيتها كبيرة خاطر احنا نعرفو نستعملو برشا صحافي كبار مش كيما الاوروبيين حتى يبدا لافاستوفيليا صغيرة تزيهم. نو احنا دي بريفيرونس سورتو البارتي هذيا ننصحكم تشريوها فما ديستونس كبيرة بيناتهم هذوما الكل باش تزلكم هاك المقافل وهاك الكساكس نتاعنا. دونك هذه هي باش نرجع لكم نهار نشوف لكم كيفاش تخدم. دونك هذوما قلت لكم تاع البورت نتاع المغارف والوحدين. هذه هي لافاستوفيليا اللي انا اليوم ديت لكم الرحله نتاعي. دونك هذوما فيهم سي تري معناها فينو وبليس نقول لكم علاش معناها حبيت نشري حاجه جديده. بالرغم احنا نعرفوا اللي في هنا في اوروبا سورتو الناس اللي بون نقولوا مرات واحد يضطر باش يشري حاجه تستعمل شويه. اما ننصحكم الحاجات هذوما ما تشريوهم مستعملين خاطر خساره في خساره في خساره ما تكملكش 6 شهور وتفسد. عاد انت اللي تشري بهم واحده مستعمله زيد عليهم 6 شهور اخرين او اشري واحده جديده تنفعك وتشدك ومعناها تخدم لك بالكدا. دونك هذايا دونك وهذه هي الماشينه نتاعنا. توا احنا باش نسكروها فيها الجارانتيه قلت 3 سنين كل شيء تنجم تعمل معناها بالويفي معناها تخدم لك تحطها مثلا تخدم 8 متاع الليل. فيها برشا حاجات بشويه بشوي نفهمها انا بالكدا وبعدكش باش نوريها لكم ان شاء الله نهار كيفاش تخدموا فيها. ممكن نعمل نستعمل هذا اللي هو دي كابسول وهذايا اللي هو لانتي كالكير نتاعها. دوك ان شاء الله عن قريب القمع هذا اللي نصبوا به ان شاء الله عن قريب نعمل لكم فيديو كيفاش معناها تعمروها بالمعون وتخدموا بها كل شيء. هذا نتاع الضو الوحدين الكل اللي احنا توا باش نحيو الفور وباش نحطوها لهنا وباش نبدلوا لهنا شويه هكا خاطر كما تعرفوا معناها كما قلت لكم ونعاود نقول راهي هذه رحله ال1000 ميل تبدا بخطوه وانا بديتها معناها حبذت نبدا من الخطوه هذه باش بعد نبني عليها كل شيء. هكيك معناها عملنا دراسه وهكايا ان شاء الله تشوفوا بقيه الخطوات وان شاء الله تعجبكم الفيديوهات هذوما اللي فيهم اكثر منه شنو نقول لكم شنو شريت ولا شنو ما شريتش. ان شاء الله ساعه ربي ينوب على كل واحد ويشري والحاجات هذوما راهم هما اولويات. كل انسان يشوف شنو اولويته شنو. انا مثلا ياسر معوني تعبني ولا سختو مع اليوتيوب ياسر وليت نقعد نديترو. دونك كل واحد اولويته شنو. ان شاء الله كل واحد ينوب عليه ربي ويشري اللي يتمنى واللي يرتاحو في حياته. دونك هذا هو رحله تغيير المطبخ باش تبدا من هنا وان شاء الله نشوفوا كل شهر هكا شنو عملنا. برشا حاجات ان شاء الله تتعلموهم وبرشا نصايح نعطيهم لكم. بسلامة نتلقاو في فيديو تنظيمي ولا نصيحه ولا في حال مشاركه من مشاركات قناه التنظيم والطبخ مع شاديه. تحييكم ونقول لكم ان شاء الله شويه مزيانه كيفكم. بسلامة.